السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الطلاب. نرحب بكم في هذا البث الثاني. اليوم راح ناخذ إن شاء الله مراجعة للفصل الأول اللي هو فصل الكهرباء، تمارين في كيرشوف وتمارين في أيضا قوانين المكثفات. ننتظر الانضمام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل الصوت واضح علشان نبدأ في حل التمارين؟ نعم، المقطع راح يكون محفوظ. هل الصوت واضح؟ تقريبا ساعة أو ساعة وزيادة. هل الصوت واضح؟ جميل. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أنا بكون أتابع هذه المحادثات، والآن بنبدأ مراجعة للفصل الأول. الصوت ضعيف؟ ضعيف ولا واضح الآن؟ تمام، مناسب. جميل، بارك الله فيكم. يا مرحبا بكم جميعا. انشروا لزملائكم. الآن أنا سأبدأ حل التمارين. بسم الله وبه نستعين. تأمل الدائرة واحد، التمرين الأول. تأمل الدائرة المقابلة، فإذا كانت القوة الدافعة للمصدر تساوي 16 فولت، إذن الإبسلون المعطاة هنا هي 16 فولت. تمام. أوجد ألف المقاومة المكافئة للمقاومات الثلاثة. طبعا أتمنى ننتبه للشرح ونترك الدردشة. إذا في سؤال اسألوا، ما في سؤال أرجو نتابع مع بعض المقطع. تمام. جميل. إذا مطلوب أولا المقاومة المكافئة. كيف نوجد المقاومة المكافئة؟ معنا نوعين من التوصيل. أولا توصيل على التوالي، على التوازي عفوا، وبعد ذلك على التوالي. إذا بمن نبدأ بالتوالي التوازي. إذا نبدأ بالتوازي اللي هو الأربعة والأربعة. إذا إجابة ألف بتكون 1 على R تساوي ربع زائد ربع. تمام. ربع وربع يعطيني ربعين، إذا 1 على R يساوي 2 على 4. الآن نقلب أو نضرب وسطين في طرفين، أو نقلب الكسرين. الكسر الأيمن يقلب والكسر الأيسر يقلب. إذا الآر راح تساوي 4 على 2 تساوي 2 أوميجا. إذا هذا الجزء الأول. تمام. بعدنا نحن مستمرين عشان نوجد الكلية المطلوبة، هي الكلية. جميل. إذا نكمل هنا. إذا الآر توتال الآن المقاومات بهذا الشكل، بهذا الشكل، هذه 2 وهذه 6. إذا ماذا نفعل؟ نجمع. جميل. إذا 2 زائد 6 تساوي 8 أوميجا. هذه هي المقاومة المكافئة. إذا نحن جاوبنا على ألف. جميل. طيب أنا أفضل في الدردشة أن ما يكون كل الكتابة لأي حاجة. أتمنى تكون الكتابة فقط للأشياء المهمة. سؤال مهم، حاجة ما واضحة، توقف شيء الصوت مثلا، هكذا، فعلشان نركز في الأسئلة المهمة، لأن لما تكثر هذه المشاركات ما نركز على الأسئلة. بارك الله فيكم وشكرا على حضوركم، وإن شاء الله تكون استفادة موفقة بإذن الله. طيب إذا نحن أوجدنا المقاومة المكافئة وانتهينا من ألف. باء، فرق الجهد المقاومة 6 أوميجا. إذا المطلوب فرق الجهد. طبعا التعويض مباشر هنا، لكن نوعا ما توجد فكرة هنا. الفي تساوي اي ار. طيب تنقصنا ينقصنا التيار. المقاومة معنا بس ينقصنا التيار. كيف نوجد التيار نحن؟ طبعا الملاحظ بعد ما أوجدنا المقاومة الكلية الدائرة تصبح بهذا الشكل. خلاص أوجدنا المقاومة الكلية، هذه 8 أوميجا،
وهذه 12 فولت. الآن ممكن أن نوجد التيار المار في هذه الدائرة. طيب ما الهدف من هذا التيار؟ لأن هذا التيار المار في 8 أوميجا هو نفس التيار الذي سوف يمر في 6 أوميجا. لماذا؟ لأن 6 أوميجا موجودة في المسار الأساسي للدائرة. ملاحظين؟ موجودة في المسار الأساسي للدائرة، فبالتالي التيار اللي راح يمر في 8 أوميجا هو نفس التيار اللي يمر في 6 أوميجا. فنحن خلينا نوجد هذا التيار، وبعد ذلك نوجد فرق جهد المقاومة 6 أوميجا. إذن الآي تساوي في على R. طبعا أرجو تخففوا من هذه الدردشة إلا للأشياء المهمة. إذن 12 تقسيم 8. إذن نقسم 12 تقسيم 8 تساوي 1.5 أمبير. تمام. إذن نحن هكذا أوجدنا قيمة التيار. طيب هذا التيار قلنا هو نفس التيار اللي يمر هنا. لماذا أستاذ؟ لأن الستة أوميجا في المسار الأساسي. إذا نيجي نوجد الستة أوميجا، الفرق الجهد الستة أوميجا. إذا نكتب في للستة أوميجا راح تساوي اي ار. الاي 1.5 والار 6. إذا الفي للستة أوميجا راح تساوي 9 فولت. وهذه إجابة مقبولة ومنطقية. لماذا؟ لأنها أقل من 16. تمام. فرق جهد المصدر يتوزع بين 6 أوميجا والمقاومتين اللي على التوازي. تمام. فبالتالي راح نحصل على فروق الجهد للمقاومات بهذا الشكل. تمام. جميل. ماذا يا عبد السلام؟ عبد الله سالم. أرجو نركز بارك الله فيكم. تمام. إذا انتهينا من الجزئية باء، ننتقل إلى الجزئية جيم. التيار المار في المقاومة 4 أوميجا. أستاذ ليش عوضنا ب 12؟ ما المفترض 16؟ طبعا حلو، انتبهوا معي هنا وش اللي صار في هذه الجزئية اللي هي هنا 12 على 8. طبقنا هذا الكلام على هذه الدائرة علشان نوجد التيار الكلي اللي هو طلع 1.5. لأن هذا 1.5 هو نفس التيار اللي راح يمر على من؟ على 6 أوميجا. ليش أستاذ؟ لأن 6 أوميجا موجودة في المسار الأساسي، والمسار الأساسي هو الذي تمر فيه 1.5 أمبير. تمام. فبالتالي بعد ما أوجدنا التيار عوضناه هنا وجبنا فرق جهد المقاومة 6 أوميجا. تمام. أظني وضحت، وإلا اسألوني لاحقا حتى في الانستغرام. طيب إذن هكذا جاوبنا على باء. فرق جهد المقاومة 6 أوميجا. جيم التيار المار في المقاومة 4 أوميجا. طبعا لأن هنا التيار لما يأتي ينقسم هنا مثل ما تلاحظوا هذه 4 أوميجا وهذه 4 أوميجا. إذن التيار راح ينقسم بالتساوي. إذن هذه راح تكون I على 2. I راح تساوي، أنا بسميها I1، هذه I1 راح تساوي 1.5 على 2. أستاذ ليش قسمنا على 2؟ لأن التيار راح ينقسم بالتساوي. أستاذ ليش بالتساوي؟ هذه حالة خاصة فقط، لأن قيم المقاومة متساوية. فبالتالي ينقسم بالتساوي. طيب ما شرط أني أنا أقسم، أنا عندي فرق الجهد ممكن أجيب التيار. عندي فرق الجهد 16 ناقص 9، هذه 9. 16 ناقص 9 يعطيني 7. إذا هذه بتكون 7. فبالتالي ممكن أجيب التيار من فرق الجهد. تمام. جميل.
إذا التيار راح يساوي 0.75 أمبير. إذا هذا هو التيار المار في المقاومة 4 أوميجا. الطريقة الثانية أني أنا أستخدم فرق الجهد أيضا. تمام. إذا هنا فرق الجهد 16 وهنا 9 وهنا 7. نعم، إذا إجابة صحيحة بهذا الشكل. طيب إذا التيار قسمناه على 2 وأعطانا 0.75. طيب أنا أتمنى حتى ترجعوا لي المقطع لاحقا إن شاء الله وتتأكدوا من هذه النقاط أو تسألوني في الحساب. تمام. جميل. هل من استفسار سريع؟ هل من استفسار سريع؟ آسف أنا غلطان بالفعل أنا غلطان. المعذرة على هذا الخطأ الفني. إذا هنا بالفعل هذه 12. آسف. إذا بالفعل غلطي أنا، وبختار لون مغاير عشان ننبه أن هذا صار تعديل هنا. تمام. أنا أعتذر، المعذرة يا طلاب يا طالبات. إذا هذه بتكون هنا 16 تقسيم 8 بيعطيني 2 أمبير. تمام. إذا 2 نضربها في 6 بيعطيني 12 فولت. إذا هذه بتساوي 12 فولت. صح كذاك الآن؟ ما نقدر نعيد الشرح بسبب الوقت، لأن معانا مجموعة تمارين أيضا. لا أنتوا صح يا عبد الرحمن، بس أنا ما انتبهت. بارك الله فيك. أموركم طيبة. ممتاز أنتوا صاحين وأنا وقعت في الخطأ. جميل، خلنا نكمل. إذا هذه 16 فولت. إذا هذه بتكون 12 فولت الآن. فرق الجهد بين طرفي 6 أوميجا بتكون 12 فولت. 16 ناقص 12 تعطيني 4. أيوة، الآن القيم تكون مقبولة ومنطقية. 16 ناقص 12 يعطيني 4 فولت. الآن ممكن نوجد التيار بطريقة أخرى، اللي هي الفي، عفوا الاي تساوي في على ار. كم هو الفي؟ الفي هو 4 مثل ما تلاحظوا هنا 4. ليش أستاذ 4؟ لأن 16 ناقص 2 ناقص 12 4، فبالتالي فرق الجهد 4. طيب كم المقاومة؟ المقاومة 4. إذا 4 تقسيم 4 تساوي 2، عفوا تساوي 1. إذا هذه هي قيمة التيار، وهكذا نكون جاوبنا على الجزئية ج. إذا نوضح أن هنا التيار يساوي 1 أمبير، وهنا أيضا I2 بتساوي 1 أمبير. هذا الانقسام بالتساوي لأن المقاومات متساوية. تمام. طيب بارك الله فيكم. خلونا نركز في المسألة، لا تكثروا من الدردشة تقلل من الفهم. بارك الله فيكم. تمام، خلاص. قصة وانتهت. خلونا نكمل. الشات ولا الدردشة هي واحدة. إذن هكذا انتهينا من الجزئية أو من التمرين الأول. ننتقل إلى التمرين الثاني. فرق الجهد 4. طبعا فرق الجهد الكلي هو 16 لجميع الجزئين. أنا أسميهم، ما أسميهم مقاومتين، أسمي الجزئين. الجزء الأول هذا والجزء الثاني هذا. فال16 تنقسم إلى قسمين. القسم الأول جبناه هنا 12 فولت، ملاحظ؟ فبالتالي هذا بيكون 12. المتبقي كم؟ المتبقي 4. فبالتالي هذه 12 فولت وهذه 4 فولت. جميل. خلينا ننتقل الآن إلى التمرين الثاني. في الدائرة الكهربائية المقابلة جميع البطاريات معدومة المقاومة الداخلية. الآر الداخلية 0 عندما كان المفتاح اس مفتوحا. إذن هذا المفتاح اس لاحظوا مفتوح.
كانت قراءة الفولتميتر 15. وين الفولتميتر؟ الفولتميتر هذا الفولتميتر. الفولتميتر يقيس فرق الجهد. إذا فرق جهد المقاومة 50 أوميجا تساوي 15 فولت. تمام؟ خلاص، انتبهوا في القادم، خلونا نركز في اللي أمامنا وبنشوف الباقي لاحقا حتى تراجعوا المقطع لاحقا. طيب أنا ليش أخبركم تتوقفوا؟ لأن أركز على الأسئلة المهمة. طيب جميل. طبعا أنا دائما أخبر طلابي وفي المقاطع قبل لا ننظر إلى الأشياء المطلوبة في أي مسألة، أولا أحلل المعطيات. ماذا أستفيد من المعطيات؟ هو قال لي كلمات مهمة في هذه المسألة. أولا قال لي عندما كان المفتاح S مفتوحا، يعني ويش مفتوح؟ يعني هذا الجزء غير موجود، هذا الجزء غير موجود، اعتبروه ملغي. ليش؟ لأن الدائرة هذا الجزء مفتوح، فبالتالي نحن سنكمل الدائرة، سنكمل الحل بدون هذا الجزء. طيب ألف، احسب قيمة البطارية إبسلون عندما يكون المفتاح S مفتوحا. طيب إذن الآن مفتوح، خلاص خلينا نوجد الإبسلون. أولا نستفيد من 15 فولت. نستفيد في ماذا؟ علشان نوجد التيار. الآن المصدر الوحيد هو الإبسلون. الإبسلون هذه I1 تنقسم إلى I2. طبعا أنا أحدد هذه المرة، ليش؟ لأن لا يوجد اتجاه إلا هذا الاتجاه. إذن I1 تنقسم إلى I2 و I3. تمام؟ خلينا نوجد ال I2 الآن، لأن الفرق الجهد معنا والمقاومة معنا، فراح نوجد ال I2. إذن ألف I2 راح تساوي V على R اللي هي 15 تقسيم 50. إذن نوجد ال I2 15 تقسيم 50 راح تساوي 0.3. إذن معادلة التيار ستكتب بهذا الشكل: I1 تساوي I2 زائد I3. الآن I2 معنا، إذن I1 تساوي 0.3 زائد I3. دائما هذه مهمة، هذه الدائرة، هذا القانون أو هذه المعادلة نكتبها دائما. بارك الله فيكم، ننتبه. طبعا هذه المقاومة 50، ركزوا، هذه المقاومة 50، 15 على 50 في على R، 15 على 50 يعطيني 0.3. تمام؟ جميل. إذن طيب أستاذ، هو طالب الإبسلون ما طالب التيار، لكن أنا ما أقدر أجيب الإبسلون لأني علشان أختار المسار أحتاج إلى تيارات. طيب أي مسار أختار الآن؟ الآن كم مسار أمامي؟ معي المسار الأيمن، معي المسار الأيسر، معي المسار الكلي. ملاحظين؟ فمن أختار؟ المسار الأيمن كم مجهول؟ لاحظ معي مجهولين، الآي 1 بعدها مجهولة، ما معي الآي 1. إذن أنا ما أقدر أخذ المسار الأيمن ولا الأيسر، لأن الآي 3 مجهولة، ولا الكلي. ما أقدر أجيب الإبسلون بالكلي لأن الإبسلون ما موجودة بالكلي. لكن هنا توجد معنا فكرة مهمة جيدة جدا. في المسار الكلي المجهول الوحيد هو الآي 3. إذا نستفيد من هذا المسار الكلي اللي هو الخارجي، المسار الخارجي، ونوجد الاي 3، وبعد ذلك نوجد الاي 1، وبالتالي يكون سهل نوجد الابسلون. فبالتالي لما نختار المسار الخارجي طبعا لا توجد قوة دافعة. إذن لما أكتب المعادلة أكتب على قسمين: القسم الأيسر الإبسلون، القسم الأيمن فروق الجهد. لا توجد قوة دافعة في المسار الخارجي، إذن 0. تمام؟ في المسار الأيمن اللي هو فروق الجهد، كم فرق جهد؟ معي 3 فروق جهد. إذا تركزوا، هذا الأول، هذا الأول، هذا الثاني، وهذا الثالث. تمام؟ فبالتالي نكتب V1 زائد V2 زائد V3. الآن نعوض 0. V1 معطاه في المسألة
اللي هي 15. إذا 15 فولت زائد V2 هي IR. طبعا ال V تساوي I ضرب ال R، فال I هي 2 وال I2 معنا. إذا كم قيمة ال I2؟ هذه قيمة ال I2، فبالتالي نعوضها مباشرة. أرجو أنكم تتابعوا علشان ما نقع في سوء الفهم، تكونوا متابع مباشر للمسألة. فبالتالي 30 اللي هي المقاومة ضرب 0.3 هذه ال V2 زائد. طبعا هنا في ملاحظة بسيطة خلنا ننبهكم لها. نحن ناخذ اتجاه هذا الاتجاه مع عقارب الساعة، تمام؟ فبالتالي هذا بيكون بالموجب، هذا راح يكون بالموجب، لكن فرق الجهد الثالث راح يكون بالسالب لأنه عكس التيار، تمام؟ لأنه عكس التيار. فبالتالي هذا ال V3 الثالثة راح تكون بالسالب لأنها عكس التيار، بتكون 75 I3. تمام؟ طيب الآن 57 بالسالب تروح الطرف الآخر بالموجب، بتكون 57 I3 تساوي 15 زائد 30 في 0.3 في فاصل 3 راح يعطيني 9. تمام؟ إذن 75 I3 تساوي 15 و9 تساوي 24. إذن I3 تساوي 24 تقسيم 75. تمام؟ هل من ملاحظة سريعة؟ هل من سؤال على السريع؟ إذا وجد اسأل، وإلا نكمل. هل من ملاحظة مهمة؟ جميل، نكمل. إذن 24 تقسيم 75. أستاذ طيب ال V1 ما يمشي فيها ال I2. هذه V1 هذه V2 هذه V3 يمشي فيها I2، يمشي فيها I2 نعم، لكن انتبهوا أن ال V خلاص معطاه في المسألة، جاهزة معطاه في المسألة. تمام؟ أيوة نعم، قيمة التيار بتكون 0.32 أمبير. إذن من هنا ممكن الآن نوجد قيمة I1. إذن I1 بتساوي 0.3 زائد 0.32 بتساوي 0.62 أمبير. هذا التيار الكلي. الآن ممكن نختار المسار الأيسر علشان نوجد قيمة الإبسلون. اللي عطوه في ملاحظة؟ خلاص ماشي ملاحظة. إذن الآن نوجد ناخذ المسار الأيسر، هذا المسار الأيسر، ونختار مع التيار، اتجاهنا مع التيار. فبالتالي كم إبسلون معانا؟ إبسلون واحدة، قوة دافعة واحدة. بارك الله فيكم. إذن إبسلون واحدة. كم فرق جهد؟ فرق جهدين، معاي هذا الأول ومعاي هذا الثاني. طبعا التيار في المقاومة، فنكتب 20 في I1. كم قيمة I1 الآن؟ I1 جبناها 0.62. نغلق القوس زائد. الآن الجميع موجب. ليش الجميع موجب؟ آخر إشارة نمر بها في المصدر هي موجبة، ولما نمر عبر المقاومة 20 أوميجا مع التيار بتكون موجبة، ولما نمر عبر المقاومة 75 مع التيار أيضا بتكون أيضا موجبة. طبعا في الجهة اليمنى موجبة، في الجهة اليسرى سالبة، اللي يحل بالطريقة الثانية. تمام؟ إذن بالتالي بتساوي 75 في الI3 اللي هي 0.32
بهذا الشكل. تمام. إذن هذه المقاومة وهذا التيار، هذه المقاومة وهذا التيار. تمام. إذن كم بتساوي هذه الإبسلون الآن؟ للتأكيد بس تفاعلوا معي بارك الله فيكم. إذن 20 في 0.62 تجمع مع 75 في 0.32. كم طلعت معاكم؟ نعم، من باب التأكيد. كم الإبسلون؟ أيوة نعم، 36.4 فولت. هكذا يكون نحن جاوبنا على الجزئية ألف. طبعا هي جزئية طويلة نوعا ما، لكن في الاختبار ما تكون طويلة بهذا الشكل. لكن هنا الميزة أننا نكتسب عدة مهارات. جيد، خلينا ننتقل إلى الجزئية بقى. كم تكون قراءة الأميتر بعد غلق المفتاح؟ وين الأميتر؟ هذا الأميتر. الآن أغلق المفتاح، يعني هذا الجزء هو من الدائرة الآن. تمام، هذا الجزء من الدائرة، فبالتالي الدائرة مغلقة الآن. إذن ممكن نختار أي مسار. لاحظوا أن هنا القوة الدافعة معطاة، المقاومة معطاة. ممكن نختار المسار الأيمن، هذا المسار الأيمن، ونختار هذا الاتجاه. تمام. إذن بتكون بهذا الشكل الجزئية باء الآن. إبسلون، لا توجد قوة دافعة ثانية. طبعا اخترت المسار الأيمن، تساوي V1، فرق مقاومة واحدة بس اللي هي 50. فبالتالي الإبسلون نعوض بالإبسلون. طبعا لأن آخر إشارة في المصدر موجبة، فبالتالي الإبسلون بتكون بالموجب. V1 تساوي IR اللي هي 50 أوميجا ضرب الآي المطلوبة. تمام. إذن الآي راح تساوي 25 تقسيم 50. إذن راح تساوي 0.5 أمبير. نحن اخترنا من الرسم المسار الأيمن الذي يحوي على مقاومة واحدة ومصدر وحيد، فبالتالي نحن أخذنا اتجاه التيار أولا، ثانيا اخترنا الموجب، اتجاه البطارية الموجب، وبالتالي الكل موجب هنا، وحصلنا على هذه القيم. تمام. هل من سؤال على السريع؟ هل من سؤال على السريع؟ جميل، خلنا نكمل الآن. تمرين 3. تأمل الدائرة المقابلة. فإذا كانت قراءة الأميتر 2 أمبير، وين الأميتر؟ هذا الأميتر. إذن التيار اللي مار هنا 2 أمبير. طبعا هو ما حدد اتجاه التيار، هل حدده؟ ما حدده، بس ممكن نوجده نحن. طيب، أوجد كلا من. مرة ثانية قبل لا ننظر إلى المطلوب، خلينا نتأمل الرسمة. لاحظوا أن الI1 تأتي من الأعلى والI2 تأتي من الأسفل. إذن يلتقيان في هذه النقطة ويكون لدي I3. إذن التيار اللي يمر في الأميتر هو I3 وقيمته 2 أمبير. إذن I3 تساوي 2 أمبير. طيب، إذن هذه القيمة المكتوبة. لاحظ أن هذه الإبسلون مجهولة والباقي كله قيم معلومة. طيب، أولا قبل لا نكتب المعادلة، معادلة التيار I توتال. من I توتال لاحظ أن 3 هي الI توتال. تمام. أسئلة أستاذ، لما يكون اتجاه المسار في نفس اتجاه التيار يكون سالب؟ أيوة، هذه نقطة مهمة هنا.
انتبهوا، في طريقتين للحل قبل لا نكمل هذه المسألة. في طريقتين للحل. إبسلون 1 زائد إبسلون 2 يساوي V1 زائد V2. وفي طريقة ثانية، إبسلون 1 زائد إبسلون 2 ناقص V1 ناقص V2. أي طريقة استخدمتوها صح. طيب صاحب السؤال فيوتشر دكتور، ركز معاي. أستاذ، لما يكون في اتجاه المسار، يعني المسار مع التيار، يكون موجب في الجهة اليمنى هنا. لكن إذا حولناه في الجهة اليسرى يكون سالب، وكلاهما صح. واضح فيوتشر دكتور؟ وهذه للجميع. أما إذا كان اتجاه التيار معاكس للمسار اللي اخترناه نحن، فهنا راح يكون سالب وهنا راح يكون موجب. واضح؟ طيب أنا أكمل. إذن أولا في هذه المسألة راح نكتب معادلة التيار. بارك الله فيكم، ممتاز. خلنا نكمل الآن. إذن من التيار الكلي I3 هو التيار الكلي، إذن I3 راح تساوي I1 زائد I2. طبعا I3 معلومة، عفوا، فراح نكتب I3 اللي هي 2 تساوي I1 زائد I2. هذه المعادلة الأولى، دائما نحتاجها، دائما تبدأ بها في المسائل. طيب قصدك عشان تحديد الإشارة، هي هذه حاليا، اعتمد هذه الطريقة الأفضل. المكثفات جاية في الطريق، لما ننتهي من كيرشوف بنبدأ في المكثفات. طيب خلنا نكمل. ألف، فرق الجهد المقاومة 7 أوميجا اللي هي هذه. إذن المطلوب فرق الجهد. أي مسار نختار؟ أي مسار نختار؟ طبعا نختار المسار اللي فيه 7 أوميجا. هل هو المسار العلوي أم المسار الكلي؟ كلاهما صح، بس خلنا نشوف من المناسب. لما ناخذ المسار العلوي مع التيار، مع التيار كم مجهول؟ لاحظ أن الآي 3 معلومة، المجهول الوحيد هو الآي 1. إذن ممتاز، هذا المسار ممتاز، بنختار هذا المسار. إذن خلينا نكتب معادلة المسار. كم قوة دافعة في هذا المسار؟ واحدة اللي هي 15. خلينا نكتبها إبسلون تساوي، ناخذ هذا الاتجاه، إذن آخر إشارة موجبة. جميل. أيوة، أحيانا ما يحتاج نطلع التيار. ليش؟ لأنه هو طلبني فرق جهد، ما طلبني مقاومة، ما طلبني تيار. تمام. طيب كم قوة، كم فرق جهد في هذا المسار؟ هذا فرق الجهد الأول وهذا فرق الجهد الثاني. إذن V1 زائد V2. اتجاهنا مع التيار، إذن الجميع موجب. تمام. هذه أسميها V1 وهذه أسميها V2. من المطلوب في المسألة؟ المطلوب في المسألة V1 صح؟ فبالتالي بنكتب V1 تساوي إبسلون ناقص V2. ال V2 راحت بالإشارة السالبة. تمام. إذن V1 تساوي كم الإبسلون؟ 15 ناقص كم ال V2؟ ال V2 هي RI أو IR، فراح نكتب 5 ضرب 2. نغلق القوس. ننتبه أن هذه هي مقاومة وهذا تيار، وكلاهما فرق جهد. تمام. إذن وش راح تساوي؟ 15 ناقص 10، إذن راح تساوي 5 فولت. هذه هي إجابة السؤال ألف. إذن نحن كذا جاوبنا على ألف، لأنه هو وش طالب؟ طالب فرق الجهد، ما طالب التيار. لكن ممكن نوجد التيار الآن. طيب كيف ممكن نوجد التيار؟
لأن خلاص معاي فرق الجهد ومعاي المقاومة، أجيب التيار بشكل مباشر. جميل. المطلوب الثاني القوة الدافعة إبسلون. طبعا الإبسلون موجودة في هنا بالأسفل. هل أختار هذا المسار اللي بالأسفل ولا الكلي؟ من المجهول اللي هنا في هذه المسألة؟ المجهول هو الإبسلون، لكن لاحظ أن 2I2 هي مجهولة أيضا، بس ممكن نجيب الI2. كيف نجيب الI2؟ نوجد الI1 ثم نوجد الI2. الI1 سهلة، الI1 سهلة. كيف الI1 سهلة؟ هنا من هنا. طيب إذا نوجد الI1 بتساوي V على R. الV هي جبناها 5، الR 7، إذا 5 تقسيم 7 0.71 أمبير. ومن I1 نيجي نعوض هنا، نجيب الI2. تمام. إذا 2 تساوي I1 زائد I2. إذا I2 تساوي 2 ناقص I1 تساوي 2 ناقص 0.71 اللي هي I1. إذا I2 راح تساوي 1.29. اثنين إذن الآن جبنا قيمة الI2. ممكن نختار المسار الأسفل علشان نوجد الإبسلون المطلوبة. إن شاء الله قريبا بيكون في مقطع لل11 نتواصل على الانستغرام بإذن الله قريبا إن شاء الله. بالغالب غالبا بيكون يوم الأحد إن شاء الله. طيب خليني أكمل. إذا نحن أوجدنا الI2، خلاص نختار المسار الأسفل. المسار الأسفل كم قوة دافعة؟ 1 اللي هي الإبسلون. إذا الآن نجاوب باء اللي هي إبسلون. كم فرق جهد؟ فرق جهد اللي هو 2، هذه 1 و2. تمام. إذا V1 زائد V2. اتجاهنا مع التيار، اتجاهنا مع التيار. إذا فروق الجهد بالموجب، والقوة الدافعة آخر إشارة لها موجب، فبالتالي بتكون بالموجب. إذا إبسلون V1 اللي هي المقاومة في التيار 2 في I2 اللي هي 1.29 زائد المقاومة الثانية اللي هي 5 في التيار اللي يمر فيها اللي 2 أمبير. تمام. إذا ننتبه هنا للتوضيح أن هذه مقاومة وهذا تيار، هذه مقاومة وهذا تيار. تمام. الآن أعطوني القيمة. وش أعيد يا أحمد؟ طبعا نحن جبنا الI1 وبعدين جبنا الI2 من المعادلة الأساسية هنا. تمام. بعدين اخترنا المسار الأسفل. في المسار الأسفل اتجاهنا مع التيار. واضح يا أحمد؟ كم الإجابة هنا بتساوي؟ أي قانون هنا يا نحيلة؟ أي قانون قسطش؟ أيوة 12.58. أحسنتم.
فولت. إذن هذه هي قيمة القوة الدافعة، ونحن هكذا يكون جاوبنا الجزئية باء. طيب أستقبل أسئلتكم. هل من أسئلة أو استفسار؟ هل من أسئلة أو استفسار على السريع؟ الاي 2 كيف جبناها الاي 2؟ نحن خلاص هنا ركز معي على السريع يا أحمد. نحن هنا جبنا الفولت، هذا فرق جهد 7 أوميجا. بعد ما جبنا فرق الجهد 7 أوميجا نجيب التيار اللي يمر فيها، هذا التيار اللي يمر في 7 أوميجا. بعد ما جبنا صار الآن معي تيارين اي 1 و2، وبعد ذلك جبنا الاي 2. وين جبنا الاي 2؟ هنا. طبعا انت اتمنى تتابع الحسابات حتى لاحقا. طيب عشان الوقت، اذا نحن بهكذا جبنا قيمة الاي 2. 2 تساوي اي 1 زائد اي 1 اي 2. الاي 1 راحت الطرف الاخر بالاشارة السالبة هنا، طرحنا اعطتنا 1.29. تمام. اذا هكذا انتهينا من الجزئية باء، وانتهينا من هذا التمرين. رقم ألف ما يمدينا الآن لأنه طويل شوية، معانا تمارين ثانية. بارك الله فيكم. أستاذ لما يعطينا فرق الجهد معطى، كيف نعرف أن يكون إشارة موجبة أو سالبة؟ فرق جهد مصدر أو فرق جهد المقاومة يا جواهر؟ أستاذ في قانون كيرشوف الأول إذا كان الاتجاه عكس التيار موجب، وفي قانون كيرشوف يكون العكس، يعني إذا نفس اتجاه التيار يكون موجب. طبعا يعتمد الموقع وين انتو حطيت الفي. أنا وضحت لكم أن نحن هنا نحل بهذه الطريقة. يعتمد وين حاطينه، هل في الجهة اليمنى أم في الجهة اليسرى. نعم يا جواهر. أستاذ لما يعطينا فرق الجهد معطى كيف نعرف أنه يكون إشارة موجبة أو سالبة؟ طبعا إذا مع التيار في الجهة اليمنى موجب، إذا عكس التيار في الجهة اليسرى، عفوا إذا مع التيار هنا موجب، عكس التيار هنا سالب، مع التيار هنا سالب، عكس التيار هنا موجب. ما أدري إذا كان هذا هو المقصود يا جواهر. ما مشكلة، إذا في سؤال اسألوني حتى لاحقا. انتو قصدكم يا ناين قصدكم اي 2 عادي، مقبولة الإجابة مقبولة يا ناين. إذا قصدكم اي 2 نعم مقبولة. طيب الآن ننتقل لتمرين 4. سلك طوله ال، هذه الإجابة أريدها من عندكم. تمام. تأملوا السؤال وأعطوني الإجابة. نعم البث محفوظ إن شاء الله بيحفظ في القناة. سلك طوله ال ومساحة مقطعه A، فإذا تم قطع السلك، إذن طوله ال والمساحة A، فإذا تم قطع السلك إلى 3 أقسام. طبعا هنا في كلمة ناقصة. 3 أقسام متساوية، فإن مقدار مقاومة السلك تساوي، لا تتغير، تقل الثلث، تزيد للضعف، تزداد 3 أضعاف. نعم. يلا أفيدوني.
الصوت الآن واضح؟ واضح الصوت؟ كيف الصوت؟ واضح الصوت؟ ردوا علي. جميل، ممتاز. طيب نكمل. إذا وش العلاقة هنا؟ ما هي العلاقة؟ ما هي العلاقة؟ ما هي العلاقة؟ نعم، أسألكم ما هي العلاقة؟ العلاقة مع الطول طردية، نعم. إذن كلما زاد الطول زادت المقاومة، قل الطول قلت المقاومة. فماذا حدث في طول السلك؟ انقسم إلى، يعني هو كان سلك طويل وانقسم إلى 3 أقسام متساوية، فبالتالي تقل المقاومة إلى الثلث. إذن الإجابة هي باء. تمام، لأن العلاقة بينهم طردية، فبالتالي لما تقل القطع طول القطع إلى الثلث، فبالتالي كذلك المقاومة تقل إلى الثلث. ممتاز، جميل. خلنا نكمل الآن. ننتقل إلى تمرين 5. هذا التمرين رقم 5 بنرجع له لاحقا في نهاية الحصة، لأن لاحظت أن كثير يسألوني في الانستغرام، وبالتالي بيكون فرصة نحله. بس الآن بننتقل إلى هذا التمرين، تمرين رقم 6. إذا كان فرق الجهد بين النقطتين A و B تساوي 12 فولت. إذن النقطتين A و B 12 فولت. تمام. طبعا مرة ثانية لا ننظر إلى الأشياء المطلوبة، نتأمل الشكل، نتأمل الشكل. طيب، نلاحظ أن السعات معطاة في الشكل، كل سعة معطاة في الشكل. جميل. طيب، إذن ألف السعة المكافئة، إذن نوجد السعة المكافئة. طبعا وين بنبدأ؟ ركزوا معي. أولا بنبدأ بالتوالي، وبعدين بالتوازي، وبعدين بالتوالي مع الجميع. إذن توالي توازي توالي. إذن نبدأ أولا هنا. أنا هذه وش راح أسميها؟ أسميها سي توتال 1. فنوجد سي توتال 1 هن موصلات على التوالي. إذن نستخدم قانون الكسور بالكسر. سي توتال 1 بتساوي 1 على 6.2 مايكرو زائد 1 على 11.8 مايكرو. تمام. طيب، كيف نبسط هنا؟ السي توتال 1 بتساوي كالتالي: حاصل الضرب على حاصل الجمع، 6.2 مايكرو ضرب 11.8 مايكرو تقسيم 6.2 مايكرو زائد 11.8 مايكرو. متى نستخدم هذه الطريقة؟ نستخدم هذه الطريقة فقط عندما يكون معي كسرين، وطبعا البسط يكون 1 1 1. بس لما يكون معي كسرين ولما يكون البسط 1 1 1، في هذه الحالة استخدم هذه الطريقة، راح يكون حاصل الضرب على حاصل الجمع. وكذلك نلاحظ أن 1 على سي توتال أصبحت في البسط السي توتال. ملاحظين؟
فننتبه لهذه الطريقة في الحل. إذا السي توتال كم بتساوي؟ أرجو تشاركوني في عملية إيجاد للتأكيد القيمة. ستة فاصل اثنين في 11.8 تقسيم مجموع الستة وال11 زائد 11.8. نعم كم بتساوي؟ أيوة نعم 4.606. 4.06 طبعا مايكرو فاراد. مايكرو فاراد. تمام. وش راح يستوي؟ لاحظ وش راح يستوي هنا في البسط. الفاراد المايكرو يضرب في المايكرو يعطيني مايكرو تربيع. أما في المقام المايكرو يجمع مع المايكرو فيعطيني مايكرو بس لأنه جمع. إذن بالتالي التربيع يلغي المايكرو ويبقى مايكرو واحد في البسط. إذن السي توتال 1 إذن السي توتال 1 بتساوي 4.06 مايكرو فاراد. الآن ننتقل إلى التوازي. التوازي هنا نجمع. ليش نجمع؟ لأنه بالتوازي سي توتال 2 نسميها سي توتال 2 بتساوي 3.5 مايكرو فاراد زائد القيمة اللي أوجدناها اللي هي 4.06 مايكرو فاراد. إذن سي توتال 2 كم بتساوي؟ أيوة جمع مباشر هذا 3 أو 7.56 مايكرو فاراد. صح؟ معي انتو؟ ممتاز 7.56. جميل. إذا الآن نحن أوجدنا الآن المكثفات معي بهذا الشكل. 3 مكثفات على التوالي. إذا أستخدم هذه 8.6 وهذه 4.8 وهذه تكون 7.56. الآن نستخدم الكسور بيكون 1 على السي توتال الكلية. الآن الجميع نسميه سي توتال بتكون 1 على 8.6 مايكرو زائد 1 على 4.8 مايكرو زائد 1 على 7.56 مايكرو. إذن 1 على السي توتال كم بتساوي؟ طبعا هنا تستخدم الحسابة علشان ما تضيع الإجابة. يعني أقصد ما نقدر نبسطها كسريا، بنبسطها بس بياخذ وقت. بس الآن نستخدم الحسابة للاختصار. تمام. إذن 1 على 2.1 أو 2.2. 1 على 2.2 تقريبا. نعم أحسنتم. جميل. إذن نقلب الكسرين. إذن السي توتال بتساوي 2.2 مايكرو فاراد. وهكذا نحن نكون جبنا قيمة السعة المكافئة وانتهينا من إجابة الجزئية ألف. ننتقل إلى الجزئية باء. الشحنة الكلية. إذن أوجد الشحنة الكلية. الآن المكثفات اللي معانا بهذا الشكل. مكثف 1 هذه النقطة B وهذه النقطة A بقيمة
2.2 مايكرو فاراد. إذن الآن عملية سهلة. كيف نوجد الشحنة؟ الكيو تساوي السي الكلية ضرب الفي الكلية علشان نجيب الكيو الكلية. كم السي الكلية؟ 2.2 مايكرو فاراد ضرب الفي اللي هي 12 فولت. تمام. إذن الكيو توتال هنا راح تساوي 2.2 في 12 هتعطيني 26.4 مايكرو كولوم. إذن هذه هي الشحنة الكلية لهذا المكثف أو للمختزنة في يعني في كل في السعة في المكثف المكافئ أو في السعة المكافئة، وليس في كل واحد لأنهم يختلفوا طبعا. تمام. جميل ممتاز. جيم، ننتقل إلى جيم. فرق جهد المكثف 8.6. إذن المطلوب فرق الجهد هذا. طيب فرق الجهد تعويض مباشر. إذن هذه الجزئية باء هنا والجزئية جيم هنا. طيب الفي تساوي كيو على سي. طيب هل معانا السعة؟ نعم السعة معانا 8.6. هل معانا الشحنة؟ هل الشحنة معانا؟ شحنة المكثف 8.6. نعم تفاعلوا معي علشان الوقت. شحنة المكثف 8.6 هل هي معطى؟ نعم سؤالي لكم، هل نحول ولا لا؟ وين هي القيمة؟ عفوا وين القيمة يا هند؟ نعم وين هالقيمة؟ طيب خلينا نوضح. نحن ما أوجدنا الشحنة الكلية اللي هي هذه. ماذا يحدث؟ من خصائص التوالي أن الكيو توتال تساوي كيو 1 وتساوي كيو 2 وتساوي كيو 3. هذا من خصائص التوالي اللي خذيناه، صح؟ إذن الكيو توتال الكيو اللي تمر في المكثف الأول هي نفس اللي تمر في المكثف الثاني والثالث وهكذا. إذن هي نفسها تساوي الكيو للمكثف 8.6 مايكرو فاراد. إذن هذه هي الشحنة لهذا المكثف. تمام. أي لأنها موصلة على التوالي فتكون متساويات. المايكرو طبعا هنا سؤال سحار. المايكرو هي قيمة وليست وحدة، هي قيمة وتساوي المايكرو تساوي في 10 والسالب 6. فنكتبها بالحسابة بهذه الطريقة. إذن الكيو معطاة. إذن الفي تساوي كيو على سي. الكيو هي نفسها 26.4 مايكرو على السعة اللي هي 8.6 مايكرو فاراد. هذه مايكرو كولوم وهذه مايكرو فاراد. كيف نكتبها كذا؟ 26.4 في 10 والسالب 6 كولوم على 8.6 في 10 والسالب 6 فاراد. إذا نقسم الاثنين على بعض كم راح يساوي؟ طبعا 10 والسالب 6 تلغي بعض في البسط والمقام. تقريبا 3.1. إذن هذه هي قيمة فرق الجهد بين
طرفي المكثف 8.6. وهكذا يكون جاوبنا على الجزئية ج. 3.06 بالتقريب 3.1. تمام. الآن ننتقل إلى السؤال الأخير. نرجع إلى السؤال اللي تركناه سابقا. أتمنى تكون هنا واضحة الأمور. طيب هذا السؤال كثير يتردد عندي في الحساب، فقلت نشرحه هنا. في الدائرة الكهربائية عند غلق المفتاح للدائرة اليسرى، يعني هنا معي دائرة يسرى هنا، عفوا هذه الدائرة اليسرى، شحن المكثف بطاقة قدرها 62 مايكرو جول. طبعا الطاقة اللي هي طاقة الوضع أو الطاقة المختزنة في المكثف. ثم أغلقت الدائرة اليمنى، ثم أغلقت هذه الدائرة، يعني هذا المفتاح كان متصل مع الدائرة اليسرى والآن أصبح متصل مع الدائرة اليمنى هنا. تمام. أوجد فرق جهد البطارية. المطلوب فرق جهد البطارية. طبعا لما يطلب فرق الجهد البطارية بدون فرق جهد المقاومة الداخلية، فنحن وش راح نفعل؟ راح نستفيد من معانا هنا، لاحظوا في الشكل أعطانا مقاومة. لما نغلق الدائرة اليمنى، طبعا أولا خلينا نكتب الطاقة، قانون الطاقة PE تساوي نص QV وتكافئ نص CV تربيع. تمام. طيب الطاقة معطى، السعة معطى، لاحظوا السعة معطى 5 مايكرو فاراد، الفي غير معطى، ما معنى الفي، لكن نحن نقدر نجيب الفي. تمام. نجيب من هنا، نجيب الفي، فبالتالي بتكون كالتالي، بتكون الفي تربيع تساوي 2 PE على السي. إذن راح تساوي 2 في 62.5 مايكرو جول تقسيم 5 مايكرو فاراد. إذن نضرب ونقسم 62.5 في 2 تقسيم 5 راح يساوي 25. طبعا هذا في تربيع، إذن في تربيع تساوي 25. إذن الفي تساوي جذر 25 وراح تساوي 5 فولت. إذن هذا فرق جهد المكثف. لكن انتبه انتبه انتبه، هذا ليس فرق جهد المصدر، ليس فرق جهد المصدر. ليش أستاذ؟ لأن توجد مقاومة هنا تأخذ من الجهد، توجد مقاومة تأخذ من الجهد، فبالتالي هذا لا يعتبر فرق جهد المصدر، هذا فرق جهد مع المقاومة الداخلية. تمام، ممتاز، جميل. نعم، البث محفوظ بإذن الله. طيب نستفيد من ال5 فولت هذه علشان وش اللي راح يحصل؟ الشحنة المكتسبة هنا، الشحنة المكتسبة هنا لما نغلق الدائرة اليمنى هي راح تتفرغ هنا. طيب أستاذ، من الشحنة؟ الشحنة ما هو التيار الذي يسري؟ نعم، هو التيار الذي يسري، فبالتالي نحن نستفيد من المقاومة ونجيب التيار. لحظات. تمام، نحن نستفيد الآن من التيار ونجيب، نستفيد من المقاومة اللي هي 3 أوميجا وفرق الجهد ونجيب التيار. إذن الآي التي تسري هنا تمام. إذن الآي راح تساوي في على ار. الفي 5. ليش 5 أستاذ؟ لأن
كل هذه المكونات على التوازي، فبالتالي بتكون 5 على R اللي هي 3. تمام. إذا 5 تقسيم 3 راح يساوي 1.67 تقريبا أمبير. إذا هذا التيار هو اللي يمر في المقاومة، وهو نفس اللي كان مر في المقاومة الداخلية. ليش أستاذ؟ لأنها الشحنة اللي اكتسبت هي نفسها التي فرغت. ملاحظين؟ يعني هنا شحن وهنا تفريغ، واضح؟ فبالتالي هي نفس قيمة التيار. فكيف نوجد فرق جهد التيار المقاومة الداخلية؟ نستخدم V تساوي IR. كم الآي؟ الآي 1.67. كم الآر معطاه 1 أوميجا، إذن راح تساوي 1.67 فولت. هذا فرق جهد المقاومة الداخلية. الآن كيف نجيب فرق الجهد الكلي؟ 5، إذا تتذكروا هذه ال5 هي فرق الجهد الكلي من النقطة A إلى النقطة B. إذا نقول VAB يساوي 5. تمام. لكن نفس الفكرة هو مجموع V زائد VR، هو مجموع V زائد VR، حيث هذا V فرق جهد المصدر. تمام. إذن V وش راح تساوي؟ 5 ناقص VR. VR جبناها، إذن 5 ناقص 1.67 راح تساوي 3.33 فولت. هذه هي إجابة السؤال. تمام. أيوة نعم يا صحار، ممتاز، تفاعلكم جيد. نعم ممتاز. إذا نحن هكذا أوجدنا فرق جهد المطلوب اللي هو فرق جهد البطارية. طبعا ال5 ليست فرق جهد البطارية، لأن المقاومة تأخذ جزء من هذا الفرق، فبالتالي هي ليست من ال5 ليست فرق جهد المصدر، إنما مع المقاومة الداخلية. نطرح 5 ناقص 1.67 يعطيني فرق جهد البطارية. جميل، بارك الله فيكم، مشاركتكم طيبة وتفاعلكم جيد. أنا وصلت إلى نهاية التمارين اللي حددناها في هذا الجزء. طبعا هذا مقطع، هذا السؤال طويل، أفضل إذا كان عندكم جزئية تسألوني، وإلا تراجعوا المقطع، راح يحفظ في القناة إن شاء الله. طيب، لمدة 5 دقائق أستقبل منكم أسئلتكم المتنوعة في الفصل الأول أو في أي جزء من الأجزاء اللي أخذناها. أنا أفضل تراجع المقطع لأنه بيستغرقنا وقت هنا. بارك الله فيكم. الفكرة وما فيها بس أن فرق جهد المكثف يساوي فرق جهد المقاومة ويساوي فرق الجهد AB. تمام، هذه الفكرة الأساسية. نعم، أستقبل أسئلتكم لمدة 5 دقائق. بارك الله فيكم، موفقين إن شاء الله، استفدتم من هذه الأجزاء. والله في كلام منتشر بس ما هي رسمي، ننتظر.
ننتظر الرسمي أحسن. أفضل تسألوني في المادة. بارك الله فيكم. الآن اسألوني في المادة. هل من سؤال في المادة؟ هذا الصحار، هذا المقطع موجود في حساب الانستغرام كيف تذاكر الفيزياء، ارجعوا له في الاي جي تي في. طبعا نحن حددنا مجموعة بسيطة من التمارين. هذا اللي امامنا. افضل تركزوا على اسئلة المادة، لأنه بنوقف البث بعد لحظات. إذا حد عنده استفسار أي سؤال في الأسئلة أو في المواضيع يتفضل. بارك الله فيكم. حاليا ما في مسائل في قانون أوم. فكرة هذا السؤال أن المكثف على التوازي مع المقاومة، وعلى التوازي مع المصدر والمقاومة الداخلية. طبعا مواضيع اليوتيوب تختلف عن مواضيع الانستغرام، فما يعني نحاول أن نميز ما بينهم. بارك الله فيكم. هل من سؤال فيما يخص المادة العلمية؟ بارك الله فيكم. هل من سؤال فيما يخص المادة العلمية؟ نجمع المكثفات عندما تكون على التوازي. هذا السؤال اللي حليناه تحت بالأسفل. لاحظ سي توتال 2 هذيلا على التوازي، فجمعناهم هنا. هنا جمعنا. ليش حطيت بي اي 2؟ وش قصدكم العقل المدبر؟ وش قصدكم؟ ليش حطيت بي اي 2؟ وضح السؤال. نعتبر أستاذ لو سمحت كيف الشحنة متساوية لما يكون عندنا دائرة مشحونة وماذا وتم توصيله بغير مشحون، يصير الشحنة متساوية؟ ما شرط تكون الشحنة متساوية، ما شرط يا بيان. المقطع قبل آخر مقطع أو آخر بث عملناه كان تمرين في المكثفات، ارجعوا له يشرح هذا الجزئية اللي انت تسألي عنها. تمام. ايوه نعم، المشترك بيكون يا بيان فرق الجهد وليست الشحنة. الشحنة ما شرط، احتمال تكون متساوية احتمال لا، لكن ما شرط تكون متساوية، لكن فرق الجهد نعم متساوي. في القانون كيف جيت 2 بي اي؟ ايوه من الطرف الثاني جيت. هنا من صاحب السؤال، انتبه معي هنا اللي صاحب السؤال. لاحظ هنا هذه الاثنين اللي في المقام، وين هالاثنين؟ هذه الاثنين اللي في المقام لما نحولها الطرف الاخر تروح بالبسط، فضربت 2 في البي اي، والسي في البسط راحت المقام. واضح؟ تمام. طيب فهمنا فقط الجهد متساوي وليس الشحنة. نعم يا بيان. لا ما أقصد هذه الفكرة. في سؤال ثاني بالسلسلة ارسلي في الانستغرام ممكن أساعدش. أستاذ دائما ما أعرف وش المطلوب من السؤال، مثلا أحل سؤال ثم أواصل في الحل، هل في طريقة تساعدني على تحديد المطلوب؟ الطريقة الممتازة أنكم تستمروا، أو أنك تستمر في الحل. استمر في المحاولة والمحاولة والمحاولة. طبعا حل المسائل ما بالنظر إلى الجواب، خاصة في المذكرة أو في الاختبارات ما ننظر إلى الجواب،
نحاول ونجتهد ثم نناقش الأستاذ. راسلوني إذا عندكم استفسارات نوضح لكم إياها. يعني لا تتوقف، التوقف هو الفشل. لا تتوقف، التوقف هو الفشل. استمروا يوما ما تتمكنوا. وطبعا في المقطع اللي في الانستغرام في قصة مذكورة لطالب كان يدرس الفيزياء، صار من شخص يعني ضعيف في المستوى حتى أصبح يعني مستواه جيد. بأي طريقة؟ بهذه الطريقة اللي هو الاستمرار الاستمرار الاستمرار. ليش 2 بي اي يوم عوضت في القانون؟ سؤال قبل قلنا 2 جيت من الطرف الآخر. طيب إذا كانت في أشياء ما مفهومة راسلوني على الواتساب على الانستغرام. أستاذ وش معنى يعتمد على موضع الشحنة ولا يعتمد على مقدار الشحنة؟ أي موضوع هذا؟ وضحوا. إذا ممكن تشرح القانون في صفحة ثانية. أي قانون؟ خليني أوضح هنا على السريع، هنا بالأسفل. المسألة كانت هكذا: بي اي تساوي نص سي في تربيع. تمام. الآن علشان أنا أريد فرق الجهد، إذا أضرب هنا في 2 وأضرب هنا في 2، أقسم هنا على السي وأقسم هنا على السي. تمام. بيكون ماذا سيحدث؟ سيكون كالتالي: السي تلغي السي، والثنين هذه عفوا لا أنا أيوة، والثنين هذه تلغي هذا الثنين. إذا في الطرف الأيمن بيكون في تربيع، في الطرف الأيسر بيكون 2 بي اي على سي. تمام. ومن هنا جبنا قيمة فرق الجهد. تمام. في القوة الدافعة طبعا نحن نجيب الجهد علشان كنا نستخدم الجهد في إيجاد التيار اللي يمر بالمقاومة. تتذكر كانت بهذا الشكل. الآر كانت معلومة أظني 3 أوميجا. فإذا عرفنا التيار المار هنا بيكون نفس التيار المار هنا. ليش أستاذ؟ لأن هي كانت عملية شحن وعملية تفريغ. تمام. بارك الله فيكم، موفقين إن شاء الله. إن شاء الله شيء بثوث ثانية، دعواتكم بالتيسير. إن شاء الله بإذن الله ربي يمكننا لاحقا نكمل هذه. أكيد هناك بثوث أكيد، بس متى هذا ما أقدر أكد من الآن. بارك الله فيكم طلاب وطالبات الفيزياء، دعواتنا بالتوفيق لكم إن شاء الله. لا تتوقفوا عن المحاولة، الفشل هو التوقف. ولا تستهينوا من قدراتكم، إن شاء الله تستطيعوا تجيبوا أفضل الدرجات بالمحاولة والتجريب بإذن الله. موفقين إن شاء الله، دعواتنا لكم بالتيسير والتمكين والتوفيق إن شاء الله. بارك الله لكم. العقل المدبر، هل يوجد مسائل درس المكثف والمقاومة مع بعض؟ أظني حلينا سؤال في القناة بهذا الشكل. أظني إذا ما حلينا اسألني على الانستغرام. لو تعلن يوتيوب عن الانستغرام. ما فهمت. إن شاء الله مكثفات إن شاء الله. إن شاء الله. بارك الله فيكم. سأوقف هذا البث. شكرا وجزاكم الله خيرا.